قبل أن نبدأ الفيديو أرجوكم أعزائي لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب الآن لأن ذلك يعبر لي عن حبكم للقناة. بيوم من الأيام أوقفت الشرطة هذه السيارة. وكان فيها أب ومعه طفله فأخرج الأب بعض النقود وأعطاها للشرطي كي لا يخالف. وبالفعل الشرطي سمح له بالذهاب. الطفل كان ينظر إلى أبيه وكل تصرفاته. أوصل الأب طفله إلى المدرسة وأعطاه ورقة نقود بقيمة 500. وبالمقابل كان هناك أطفال فقراء بالمدرسة. عندما كان يكون هناك وقت للنظافة في المدرسة الطلاب جميعهم كانوا ينظفون وكان عليهم طالب مشرف يتأكد من أنهم يعملون جميعا. ولكنه كان عندما يصل إلى هذا الطالب الغني يقول له لماذا لا تقوم وتشتغل مع البقية؟ الطالب كان لا يرد بأي كلمة، يخرج بعض المال ويعطيه للمشرف. المشرف يقول خلاص ما في داعي تقوم، خلك مرتاح. عندما كانوا يدخلون إلى الصف كان هناك فرق كبير بين الغني والفقير. الطالب الفقير كان لا يملك إلا قلما مكسورا، حتى الطالب الغني كان يخرج آيباد في الصف ويجلس يلعب به أمام الطلاب. كان يطالع قصة، أما الغني فكان يظل على الآيباد. الفقير يلعب ألعابا بسيطة والغني يلعب بالآيباد. ووقت الطعام الطفل الفقير يأكل أكلا بسيطا، أما الغني يذهب ويشتري كل شيء. الطلاب كانوا يدرسون ويحلون واجباتهم، وهذا الطالب كان يعطي كتابه لطالب آخر ويدفع له المال لأجل أن يحل له الواجب. الطفل الفقير كان يتعرض للتنمر بسبب الطفل الغني وكان يستخدم بعض الطلاب ليساعدوه بهذا الشيء. تسابق الطفل الفقير بيوم مع الطفل الغني وخسر السباق لأن دراجته قديمة جدا. ومع الأيام
أصبح الطالب الغني ينام في الحصة. شعر الطفل الفقير بأن هناك خطبا ما، ومع الأيام تغيرت الأحوال وأصبح هذا الطفل فقيرا جدا. وبيوم سقط منه مصروفه بالمدرسة، فرأى الطالب الفقير ذلك، فرآه بعدها يجلس يشعر بالجوع ولا يملك النقود لكي يشتري الطعام. شعر الطفل الفقير بأن هناك خطبا ما، فمد يده الطفل بالنقود التي سقطت منه وجلس بجانبه وشاركه حتى من طعامه. أصبح الطفلان يلعبان معا، وأصبح الطفل الغني يجد سعادة أكبر بكثير في بساطة الحياة. اسمعني عزيزي، لا تتكبر على فقير، وكن عونا له، ولأنه صدقا معظم الفقراء أنفسهم عزيزة على الرغم من فقرهم. أرجوكم شاركوا هذا الفيديو مع الجميع. الحمد لله الحمد لله على الأفراح، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الأحزان، الحمد لله الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تذيب تراح، الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تذيب تراح، الحمد لله الحمد لله على الأفراح، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الأحزان، الحمد لله الحمد لله تزيد فرح، يا فرح تزيد تراح، الحمد لله تزيد تراح، الحمد لله على الإسلام أكبر نعمة من الهادي، الحمد لله أمن سلام تنعم فيها رب بلادي، الحمد لله تزيل الهم تشفى المجروح وتنعم، الحمد لله تزيل الهم تشفى المجروح وتنعم، الحمد لله بترضى الله يرضيك الله بها تنعم، الحمد لله بترضى الله يرضيك الله بها تنعم، الحمد لله الحمد لله على الأفراح، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الأحزان، الحمد لله الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد، الحمد لله مع الأذكار نرددها مساء وصباح، الحمد لله وفي الأصحى مع استغفار بكل دعاء، الحمد لله دوم وأبد، الحمد لله بقبل وبعد، الحمد لله دوم وأبد، الحمد لله بقبل وبعد، الحمد لله بها ترتاح رزقك الله ببيت الحمد، الحمد لله بها ترتاح رزقك الله ببيت الحمد، الحمد لله الحمد لله.
لله على الأفراح الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الأحزان الحمد لله الحمد لله تزيد أفراح الحمد لله تزيد أسرح الحمد لله تزيد أفراح الحمد لله تزيد أسرح الحمد لله الحمد لله على الأفراح الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الأحزان الحمد لله الحمد لله تزيد فرح الحمد لله تزيد جرح الحمد لله تزيد فرح الحمد لله.